السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللي بيشوفني لأول مرة، أنا شيماء من قناة لوك أند كوك. النهاردة هنعمل مع بعض زي ما انتم شايفين بسبوسة سادة، هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا وناجحة من أول مرة، وكمان بسيطة ومش بتاخد وقت. وبسبوسة حقيقي مرملة وطعمها حلو جدا جدا، هتعجبكم إن شاء الله. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة علشان توصلكم كل وصفاتنا. هنبدأ مع بعض الفيديو. معايا اول حاجه المكونات اللي هنستخدمها زي ما انتم شايفين. معايا هنا كوبايتين سميد، معايا نص كوبايه سكر، معايا كمان 3 معالق جوز الهند، معايا نص كوبايه زبده او سمنه بلدي المتوفر عندي، معايا نص كوبايه لبن، معايا هنا معلقتين كبار من عسل الجلوكوز او السيرب تقيل المتوفر عندي، معايا هنا ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر وربع معلقه صغيره من الفانيليا. هبدا اول خطوه نص معلقه، ربع معلقه صغيره فانيليا وربع معلقه صغيره بيكنج باودر. ماما زي ما احنا شايفين معايا البولة اللي هستخدمها، هضيف فيها الكوبايتين السميد، هضيف عليهم كمان نص كوب سكر، وكمان هضيف 3 معالق جوز هند مبشورة، تكون مبشورة ناعم طبعا، وهضيف البيكنج باودر والفانيليا، وهبدأ اخلط المكونات الجافة مع بعضها واقلبها مع بعضها بحيث انها تتجانس بشكل كويس جدا. خلاص كده بقت جاهزه معايا، هلكنها على جنب. وعندي هنا نص كوب زبده زي ما انتم شايفين، انا سيحته في الميكروويف. هبدا اضيف عليه نص كوب اللبن، وهضيف عليه كمان عسل الجلوكوز، وهقلبهم كويس جدا. كده بقى جاهز معايا. هجيب السميد والمكونات الجافه وهانزل عليها بالزبده والمكونات السائله زي ما انتم شايفين. طبعا الزبده دافيه فالمكونات كلها بقت دافيه، وهقلبها كده، مش هقلبها كتير، يا دوب تمتزج المكونات مع بعضها بس كده، يعني ما نقلبش فيها كتير. دي خطوه من فكره مهمه جدا لنجاح البسبوسه بتاعتنا، ما نقلبش كتير. هي كده خلاص جاهزه معانا. دلوقتي هجهز الصينيه بتاعتي، دهنتها زي ما انتم شايفين سمنه. هبدا اوزع فيها البسبوسه، هبدا افردها كده بايدي. زي ما احنا شايفين فردتها بالشكل ده. دلوقتي بقت جاهزه معايا. دلوقتي هدخلها الفرن، فرن سخن طبعا، لحد ما تاخد معانا لون كويس من فوق ومن تحت. دلوقتي هبدا ادخلها الفرن بتاعي على درجه حراره عاليه. بعد كده نبدا نجهز الشربات. بعد ما دخلت البسبوسه الفرن، دلوقتي هبدا اعمل الشربات. كوبايه ونص سكر زي ما انتم شايفين، هضيف عليهم كوبايه ونص ميه، وهبدا اولع عليهم البوتاجاز، وهسيبها لحد لما تبدا تغلي معانا. هبدا اضيف بعد كده نص ليمونه، عصير نص ليمونه، واول ما تبدا تغلي زي ما انتم شايفين هبدا اقلبها. خلاص كده بقى الشربات بدأ يغلي. هسيبه يغلي كده لمدة 10 دقايق. دلوقتي هجيب معلقه سمنه بلدي، ما نسيبوش اكتر من كده. هضيف له معلقه كبيره سمنه بلدي زي ما انتم شايفين، بتدي لمعه حلوه قوي للبسبوسه، وكمان طعم حلو جدا للبسبوسه. هقلبها كده مع الشربات. طبعا شربات البسبوسه بيبقى دافي او بيبقى سخن، والبسبوسه كمان بتبقى سخنه لسه طالعه من الفرن. خلاص كده الشربات جاهز معايا زي ما انتم شايفين. انا سبته كده يغلي لمده 10 دقايق. زي ما احنا شايفين ده شربات. كده الشربات جاهز معايا، والبسبوسه كمان خلاص كده استوت. هبدا واخدت لون كويس جدا، هبدا اطلعها من الفرن. البسبوسه خلاص خرجتها من الفرن زي ما انتم شايفين، اخدت لون جميل جدا.
دلوقتي هبدأ اضيف لها الشربات. طبعا زي ما اتفقنا البسبوسة سخنة لسه طالعة من الفرن، والشربات كمان سخن او دافي. خلاص هضيف الشربات عليها وهغطيها لما تشرب الشربات. خلاص كده البسبوسة زي ما احنا شايفين شربت الشربات وقطعتها زي ما انتم شايفين، ودي قطع البسبوسة. وارتفاعها حلو جدا. لو احنا حابين الارتفاع يكون اكتر من كده او ضعف كده نقدر نضاعف الكمية. شايفين قد ايه مرملة وطعمها حلو جدا جدا. ودي كانت وصفتنا النهاردة، جربوها يا رب تعجبكم، ومستنية تعليقاتكم، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة علشان توصلكم كل وصفاتنا. وبالهنا والشفا، ونشوفكم الفيديو الجاي.